السلام عليكم. نتمنى تكونوا كاملين بخير. يلا عاد دابا سالينا واحد اللايف اللي كان نورمالمون موجه مجموعه مترشحين اللي عندي في واحد المجموعه مغلقه. هاد المترشحين هادو ما ساعدهمش ربما الحظ في الدوره العاديه او ما دوزوهاش اصلا ودازو جابتهم الدوره الاستدراكيه. نتمنى الله ييسر لكم امركم ويوفقكم كاملين. هاد لا فيديو اللي كندير دابا غنشوف فيها نفس المحتوى اللي شفنا في اللايف بحال دابا. علاش كنعاود هاد لا فيديو هادي؟ جوج الاسباب. السبب الاول هو انه تقطع لنا اللايف بسبب الكونيكسيون، وعاوتاني درت واحد اخر، يعني كملت درت لا سويت في واحد اللايف واحد اخر، وما بغيتش يكون نفس الحصه حصه وحده تكون يعني على جوج، يعني في جوج لي لايف. هذه الحاجه الاولى نجمعوها في فيديو وحده. الحاجه الثانيه كاين مترشحين واحدين اخرين اللي ما عندناش في لو جروب، بغيت نبارطاجي معاهم هاد لا فيديو هادي، نتمنى تستافدوا منها كاملين. الوغ هذا الصراحه كنا ديجا حطيناه في المجموعه ديالنا، وطلبت من المترشحين يحاولوا يخدموا هادشي هذا. اوكي، عاد باش غنديروا التصحيح. الوغ غنشوفوا هنا التصحيح بالنسبه لكم نتوما الناس الاخرين اللي ما شافوش هادشي هذا، غادي نخليه لكم في السيت. اوكي، غنخلي لكم الرابط تحت من هاد لا فيديو هادي. هنايا اول حاجه اللي بدينا بها عندنا هنايا ان طابلو ا كومبليتي. هاد لو طابلو هذا فيه ان سيغتان نومبر دانديكاسيون، واحد المجموعه ديال المؤشرات، مجموعه ديال المعلومات على المؤلفات ديالنا. نتمنى تنتبهوا معايا مزيان. نظن بان لكم شي شويه ماشي مزروب، لكن تقدر اشاك فوا تحبس لا فيديو ولا تعاود، المهم تتفهم مع راسك. اوكي. ملي كنقول هنا انتيتولي، وهنا كندوي على عندنا تو دابور 3 اوفر 1 2 3. اوكي. الوغ شاكين دو سيز اوفر عندنا واحد لو تيتر، عندنا واحد العنوان. ملي كنقولها انتيتولي راه كنقصدو بطبيعة الحال العنوان ديال هذاك المؤلف. الوغ المؤلف الاول باش يعني اش من ترتيب غادي نمشي به انايا، ونفس الترتيب اللي شفنا به هادوك لي زوفر. كنهضر هنا مع الناس المترشحين اللي كانوا معايا في لي جروب نشرا وما شرطناش. الوغ هذاك الترتيب هو اللي بغينا نحطوه هنا. كاين اللي ما عرفوش، ما عرفتيش ها هو، يعني هادو مؤشرات وحدين اخرين غيساعدوك. شنو هو لو كونت فيلوزوفيك؟ شنو هو لي كونت فيلوزوفيك؟ سي تو سامبلومون كانديد. اوكي، كانديد اللي هو كونت فيلوزوفيك. غنجي دابا لا دوزيام اوفر، البطل ديالها لو بير غوريو. الوغ سي لو بير غوريو، العنوان سي لو بير غوريو. لا تروازيام اوفر عندنا هنا elle était une fois، هي اللي بقات لو بروغرام ديالنا ديال الباك. الوغ elle était une fois un vieux couple heureux، tout simplement. امور بسيطه. دابا لو جونغ او لو جونغ ليترار، النوع الادبي عندنا كانديد، لو جونغ ديالو هو لو كونت ان كونت فيلوزوفيك، حكايه فلسفيه. هاد الامور شرحناها بزاف المرات. غنجي دابا لو بير غوريو. لو بير غوريو سي ان رومون رياليست. اذا كنتي هاد الجواب اللي عطيتي راه مزيان، ما تقولش لي رومون بوحده وما تقولش لي رياليست بوحده، سا سغا ميو تكتب بحال هكا رياليست. مزيان، رومون رياليست تو سامبلومون لان روايه كيحاول الكاتب فيها يعكس لنا شنو واقع، يعني الواقع واقع انا ذاك كيف داير، يعني ما غاديش يقول لنا شي حاجه اللي غتعجبنا، يعني هذوك القصص اللي حنا موالفين. اوكي، هذا تندوي على ان رومون مغربان. علاش رومون مغربان؟ لان تو سامبلومون هنايا كندوي على واحد لا ليتيراتور. نكتب هنايا ليتيراتور، ليتيراتور maghrébine d'expression اوكي فرونسيز. بحال قلتي ادب مغاربي بتعبير فرنسي. كتاب مغاربه يعني الجزائريين توانسه مغاربه رحت يكتبوا واحد الادب مغاربي ولكن بالتعبير اللي هو فرنسي، يعني بكتابه فرنسيه. داكشي علاش هذا سميناه رومون مغربان، روايه مغاربيه. constitué de يعني مكونه من اش؟ من جمل و... وفقرات. وي بطبيعه الحال، ولكن هنايا اللي كنقصدوا به هنايا constitué de بلا نعطيو لو نومبر دو شابيتر. اوكي، العدد ديال الفصول اللي عندنا هنايا. الوغ هنايا في كانديد عندنا 30 شابيتر. وي ما كتبناش 30. الوغ 30 شابيتر. ف لو بير غوريو شحال من شابيتر عندنا؟ عندنا 4.
شابيتر أو نسميهم بارتي، 3 ديال الأجزاء، 4 د الأجزاء بلوتو. أوكي عندنا 4 د الأجزاء. وهنا في لو رومان ماغريبا Il était une fois un couple heureux عندنا 27 شابيتر. يعني الأمور سهلة. وخصنا نعرفو سي كو سي فري كو chacune de ces œuvres là a un certain titre n'est-ce pas. عندها واحد كل وحدة من هاد المؤلفات راه عندها واحد العنوان، ولكن في الداخل تاني pour chacun de ces chapitres ou de ces parties, pour chacune de ces parties راه عندنا واحد un petit titre، عندها واحد العنوان صغيور. اوكي باغ اكزومبل هنا تنلقاو كاين عندنا tout d'abord une pension bourgeoise، حيت هنا تما كندويو على واحد لا بونسيون، كندويو على واحد النزل. واحد الوقيته غادي يكون عندنا عاوتاني واحد الجزء اخر اللي فيه اللي غندويو فيه هنا على المحاولات ديال اوجين دو راسيناك باش يدخل هذاك العالم الباريسي، غادي يسميوها لونطري دون لو موند ايتترا. اوكي الوغ هنايا غندوزو دون لو بيرسوناج برينسيبال اللي الشخصيه الرئيسيه سميتو الشخصية الرئيسية لو بيرسوناج برينسيبال. وردوا البال هنايا عندنا بيرسوناج برينسيبال ماشي برينسيبو، ماشي بزاف. اوكي ماشي بزاف، عندنا بيرسوناج برينسيبال. علاش الوغ ملي كنقول بيرسوناج برينسيبو ماشي بحال قلت بيرسوناج برينسيبال. هنا عندنا واحد العلامة ديال الجمع، هذه علامة ديال الجمع، يعني هنا بينا بزاف جوج الفوق، في حين هنا بغينا غير واحد. ردوا البال هاد المسألة هادي. الوغ هنا لو بيرسوناج برينسيبال هو كانديد وسميت المؤلف نيت كانديد. هنا البيرسوناج برينسيبال هو لو بير غوريو والعنوان المؤلف نيت هو لو بير غوريو. عندنا إلا تيجيو فان في كوبل هورو شنو هو لو بيرسوناج برينسيبال؟ سي بوشعيب. مزيان غندوز معاكم هنايا كي واللي هو، وبنا نعطيو بيتيت ديسكريبسيون، نعطيو كيلكو بيتيت انفورماسيون هنايا على شاكان دو سي بيرسوناج. اوكي عندنا كانديد كيف داير، هادو الامور كلها هي قلناها عاد دابا في اللايف ديالنا. انا كنعاود اللايف باش نبداو الامور ما يكونوش هادوك لي بوز، كل لايف تجي شويه قصيره. اوكي كنبي لي فيديو ديالي يكونوا قصار باش الواحد ما يجيش الملل. الوغ نايف وهاد نايف كتكتب بواحد تريما. الو عندنا هنا واحد جوج نقاط فوق اي نورمالمون، ولكن ما عنديش في الكلافي، ما نعرفش كيف نديرها في الكلافي. الو نتوما كتبوها بواحد جوج نقاط. نايف ويعني ساذج، يعني الشخصيه الرئيسيه هنايا شنو المعلومه اللي نقدروا نعطيو عليها بالنسبه لنا حنا؟ ساذج. اوكي ساذج وبريء ما عارف والو. اوكي نيه شي حاجه بحال هكا، حيت ما اكتشفش في الواقع حتى خرج تجراو عليه من القصر على بلي يكتشف بزاف الحوايج ويعرف بان العالم ماشي كيف هو كان تيتوقع. الوغ لو بير غوريو اش يكون؟ تو دابور سي ان فيو ولا فييار. اوكي واحد السيد اللي كبير في العمر ولا اجي سامبلومون، هذه الحاجه الاولى. اوكي نقدروا نعطيو عاوتاني فيرميسولي يعني شنو كيدير كمهنه. مزيان اشنو مازال نقدروا نعطيو كمعلومه على هاد السيد هذا لو بير غوريو؟ نقدروا نقولوا دي زارجونتين، يعني فقد الفلوس ديالو ولا الثروه ديالو ولا شي حاجه بحال هكا. غنجيو لبوشعيب. اش يكون بوشعيب؟ تو سامبلومون سي ان فيو وحتى هو كبير العمر. غنزيدو حاجه اخرى سي ان فان ليتري، واحد السيد اللي قاري مزيان، السيد راه تيكتب بالشعر قلنا، قاري مزيان وريسبكتيو الى اخره. الوغ دون لي زيفينمون كومونس واللي الاحداث ديالو كيبداو، الاحداث ديال هاد لي زوغ كيبداو بالنسبه للكانديد كيبداو الاحداث قلنا او شاتو، ولا نكتبو ديريكتومون لو شاتو يعني في القصر ديال دو باغون دو تان دو تان ترونك. دابا نكتبو كاع حنا السميه ديالو تان دو تان ترونك، هذا هو السميه ديالو. وديجا دوينا علاش عندو هاد السميه هادي، هاد الامور فايت لينا شرحناها. اوكي دو باغون فين يعطيو هنا المدينه. اوكي مدينه فيست فالي، وهاد المدينه راه كاينه في المانيا. مزيان
ملي كندويو على لو بير غوريو فين شنو المكان كاينه لا بونسيون فوكي لا بونسيون يعني النزول ديال فوكي ولا مسمي على سميت مولاتو اوكي فين كاين هنا قلنا في لا رue سانت جونيفييف عندي سميت الزنقه وهاد الزنقه كاينه في الواقع فين في باغي ولا مشينا راه غادي نلقاو نيت فريمون كاينه هاد الزنقه هادي في هاد المدينه هادي لانه قلنا كينعكسوا الواقع وبالتالي خص حتى الاسماء د الاماكن تكون واقعيه يعني في الواقع وحتى التواريخ كتكون نوعا ما مضبوطه غادي يقول لك في خريف مثلا واحد العام محدد اوكي وهادشي شفنا كله هو الوغ لا بونسيون اوكي قلنا دون لا rue Neuve Sainte الوغ نكملو هنا جونيفييف هنا في اللي تشوفها اوكي الوغ في اللي تشوفها جو كوبلوغو فين كان فين تيوقعوا الاحداث هادو ولا فين كتبدا القصه كتبدا في دون فيلاج اوكي واحد لو فيلاج دون فيلاج اوكولي واحد الفيلاج اللي هو بعيد au sud du Maroc اوكي دونك نحسب هذا شويه دابا غندوزو شي حويجات اللي مهمين وكيف شرحت هاد الامور هادو في اللايف غنحاول نحافظ على نفس الشيء باش الناس اللي غيعاودو يشوفوا هادشي هذا ما يتخبقوش الوغ ديجا قلنا ليكريتور يعني الكتابه بوبليي جات من لا بوبليكاسيون هي النشر باغو جات من لاباريسيون هي الظهور الوغ ايكريت اون يعني كتبت في اون كيتبع التاريخ يعني اون 2002 اون 1900 اوكي الوغ كنعطيو موراها واحد لا دات باغ اكزومبل هنايا écrite en 1930 plutôt 1993 في 1993 مزيان وهادو بلا ما تعطيهم غندوز دابا لا بوبليكاسيون خصنا نعرفوها لكاع المؤلفات لا بوبليكاسيون ديال كانديد امتى كانت ونفس الشيء كيف قلت لكم قبيله نديرو نفس الشيء قلنا سي كو كان عندنا كانديد عاد لو بير غوريو عاد اون فوا في كوبلور كانديد كانت في 18 سيكل فاش تكتبات القرن الثامن عشر موراها لو بير غوريو في القرن التاسع عشر موراها الى اون فوا في كوبلور في القرن العشرين اوكي كندوي على الكتابه ماشي النشر ماشي في القرن العشرين اوكي يعني مرتبين وهادشي هذا يخليني نتفكر شي شويه التواريخ يعني كطريقه نتفكر بهم التواريخ ملي كنقول الف بلوتو 18 القرن 18 18 سيكل اوتوماتيكمون شنو هما لي زاني اللي في هاد لو سيكل هادو 1700 ونكمل الوغ 1700 نكمل يعني غادي على الاقل غادي يخليني هادشي هذا نعرف شنو غيجي اوكي ملي كنقول لو 19 سيكل اش كيعني هادشي هذا كيعني بلي تدوينا على السنوات 1800 وشي حاجه اوكي ملي كندوي على القرن العشرين يعني الكتابه راه غتكون في 1900 وشي حاجه مزيان هذه كطريقه ربما تساعدك انك تعقل على هادشي هذا كامل غنحيد هادشي كامل ميتلفكمش لان هاد لو دوكيمون هذا راه غادي يكون متوفر عندكم غنصيفطو لكم بالنسبه للناس اللي معايا لو جروب الواتساب الناس الاخرين غادي يلقاوه في السيت وغادي يلقاو دائما رابط تحت من لا فيديو الوغ لا بوبليكاسيون ديال كانديد امتى كانت قلنا في 1700 اوكي الوغ هادشي اللي قلنا هنايا القرن الثامن عشر ما عرفت الوغ نقدر نكون درت شي خطا ما رديتش البال بصح حتى شي هذا الوغ قلنا القرن الثامن عشر شنو كاين هادشي هذا الوغ 1700 شي حاجه اوكي سي بون الوغ 1700 شي حاجه نقدر نكون عندي واحد الانطباع بلي اني غلط قبل فاش كنت كاتب هادشي هذا على اي الوغ في القرن الثامن عشر دائما السنوات اللي قبل الوغ 1700 وشي حاجه القرن التاسع عشر 1800 وشي حاجه دائما تنقصوا واحد الوغ غندوزو لهنايا قلنا 1700 و 1700 قلنا 59 هادي هي لا دات دو بوبليكاسيون غندوزو قلنا هذا لو بير غوريو كتبدا ب 1800
اش قلنا كاينه 1834 1834 وكاينه 1835 1835. اين وحده غنختارو؟ غنخليوهم بحال هكا وغادي تعرف اين وحده غنختارو. غندوز معاك لهنايا لا دات دو بوبليكاسيون ديال هذا ديال محمد خير الدين. واش تنشرت في نفس العام؟ لا، ما تنشرتش في نفس العام، واخا تكتبت في 1991 ولكن ما غادي تنشر حتى 2002. نمشيو دابا لاباريسيون. لاباريسيون هنا هذه الروايه الوحيده اللي عندنا نضويو على لاباريسيون. علاش؟ حيت النشر والظهور ما كانش في نفس العام. غنقول لك شنو وقع في الاخر ديال العام ديال 1834، يعني كندويو هنا على ديسمبر، يعني الشهر 12 دو جانفي هو ديسمبر ديال 1834. هاد السيد هذا كتب المؤلف ديالو، لكن ما غاديش بليتو نشر المؤلف ديالو في هاد الوقيته هادي، ولكن ما غاديش المؤلف هادو ما غاديش يبان، ما غاديش يظهر حتى لاش؟ حتى البديه ديال عام جديد. اشنو غيجي مورا 1834؟ علما ان حنا في شهر 12، يعني الشهر الماجي هو جانفي هو شهر يناير 1835. داكشي علاش عندنا 1835 عندنا جوج لي دات، ولكن هذا هو الحل ديالو. اوكي، يعني بلا ما تلف. Alors, écrite par. Ok. Écrite par يعني كتبات من طرف، يعني بغينا نكتبو هنايا اش؟ اسم ديال الكاتب ديال هاد المؤلف هذا. الوغ قلنا écrite par كتبات من طرف فولتير. نفس الشيء كيف ديجا قلت في اللايف، هاد السيد هذا اللقب ديالو باش معروف هو فولتير. حنا عارفين شكون سميتو، وديجا قلنا هاد الهضره هادي سميتو فرانسوا ماري اغوي. هذه السميه ديالو، كيما ما ننصحكش تكتبها واخا تكون عارف، ما تبينش بانك عارف، لان هنايا اللقب باش معروف هاد السيد هذا ككاتب. مزيان. وديجا عطيتكم اكزومبل ديال ياسمينة خضراء، هو شحال من واحد تيسحب له بان هذيك راه امراه، في حين هو راه راجل كاتب هذا جزائري عنده السميه ديالو، ولكن معروف بياسمينة خضراء اللي كتعطي انطباع على انه امراه. وكاين اسباب علاش خدا هذاك اللقب. غندوزو دابا لوفر لا دوزيام اوفر. كندويو هنا على لو بير غوريو. شكون اللي كتبها؟ سي اونوري بالزاك. La troisième, la dernière, c'est Mohamed خير الدين، كاتب مغربي. اوكي. الوغ كي ني اللي تزاد 1694. اوكي، 1900 بلوتو 1694 فين؟ قلنا باريس. مزيان. هاد السيد هذا غيموت فين؟ غيموت امتى؟ 1778 فين؟ عاوتاني في لا ميم فيل في باريس. الوغ دير بال هنايا باريس، حيت اسم ديال واحد المكان خاص ضروري نكتبوه بي كبير. اوكي. غندوزو دابا لأونوري دو بالزاك. زاد في 1799 فين؟ في تور. ومات في 1850 1850 فين؟ في باريس. هاد المرة هادي الموت ديالو ماشي في نفس المدينة. وأحمد خير الدين تزاد في 1941 1941 فين؟ في تافراوت. هادشي عارفينو، هادي منطقة أمازيغية تافراوت. مزيان. ومات قلنا عامين مورا الكتابة ديال هاد المؤلف هذا ديال إلي تيتون فان بيكو بلوغور، يعني مات في 1995 فين؟ واش في تافراوت؟ لا، مات في الرباط أغابة. مزيان. هادي الأمور واضحة. غندوزو دابا ريبوندي باغ فري أو فو. شكون واش فينا نعاود؟ الوغ كنقولو كانديد، وكانديد هنايا كنقصدو بها العنوان ديال المؤلف، داكشي علاش مكتوبة مايلة
مكتوبة en italique, est un récit هو قصة qui commence par il y avait et se termine par une morale اللي كتبدا ب il y avait بحال ولا كان يا ما كان أو لا elle était une fois il y avait une fois ولا هي عبارات اللي كنبداو بها الحكاية وفي نفس الوقت الحكاية أيضا كتسالي بواحد لا مورال واحد لا ساجيس يعني كيعاود لك واحد الحكاية راه في النهاية ديال هاديك الحكاية كيبغي يوصل لك واحد الحكمة واحد العبرة كاينة تما يعني نفس الشيء اللي عندنا في كانديد وهاد الهضرة كاينة لحد الآن راه صحيحة يعني لحد لهنا راه صحيحة مزيان حيت كانديد عندها لا ستركتور البنية ديال الحكاية ولكن نكملو دون لو كال يعني اللي فيه يعني في هاد لو ريسي فولتير est d'accord avec la philosophie de Leibniz اللي فيه فولتير كان متفق مع لا فيلوزوفي لا الفلسفة ديال لايبنيز لا فيلوزوفي دو لوبتيميزم الفلسفة ديال التفاؤل يعني هنا كاين شي حاجة ماشي هي هاديك اوكي alors ici il y a quelque chose qui ne va pas quelque chose de faux tout simplement cela veut dire que cette affirmation est fausse يعني ما يكتبو هنايا يكتبو faux B. Grâce aux recommandations de sa cousine, Madame de Beauséant, يعني بفضل هذوك التوجيهات والنصائح اللي عطاتو مدام دو بوسيون مدام دو بوسيون بين قوسين هي واحد السيدة واحد الإيطالي واحد الأرستقراطية سي اون دام أرستقراط أوكي فهمنا ألوغ هي كتنتمي لواحد الطبقة معينة الطبقة ديال الناس اللي لاباس عليهم يعني بفضل هذوك التوجيهات ديالها بيونشون بو يعني بيونشون هذاك ليتيديون ميديسين طالب في الطب قدر يتانتيغرا يعني يندمج دون لا اوت سوسيتي باريزيان يعني في المجتمع هذاك المجتمع العالي ديال باريس ويكون عنده شركات عشيقات الى اخره واش هذا الشيء كاين الخطا الوحيد نقدر نقولوا بين قوسين الخطا اللي كاين هنايا هو هذا بيونشون en fait on ne parle pas ici de Bianchon mais on parle la vraie personne ou le vrai personnage اللي داوين عليه هنايا سي Eugène de Rastignac صاحبو وحتى هنا Eugène de Rastignac باقي نقدروا نناقشوا الفكره واش صحيحه ولا ما صحيحاش ولكن فوا كيكون عندنا بيونشون لا بيونشون ما كانش اصلا تيقلب يندمج في هذيك سي بون اللي كيهمنا هنايا اللي حاطين عليه هنايا Eugène de Rastignac هو اللي تيدير محاولات كثيره ومن بين المحاولات غادي يمشي بالنصائح ديال مدام دو بوسيون وغادي يجي لواحد لو بال واحد الحفله باش يحاول يتقرب من واحد السيده اللي هي بنت لو بير غوريو اوكي الوغ هنايا تو سامبلومون سي فو لان كاين شي حاجه ما صحيحاش suite à l'empoisonnement de son fiancé بسبب هذاك التسميم ديال الخطيب ديالها لا فيي يعني العجوز عندنا العجوز هذه في كانديد qui est la fille du pape urbain اللي كانت بنت لو باب يعني البابا urbain 10 هو البابا ديال في الطليان a beaucoup souffert يعني عانت بزاف pourtant على ذلك elle a aidé ساعدت كانديد يعني عانت بزاف وعرفنا من سفرات بزاف وانا عارفين مناش دازت واش هادشي كاين المعلومات ديال هاد لافيرماسيون كلها ما صحاب ما فيهم حتى اشكال الوغ سي فري لا كريز سانيتير هذيك الازمه الصحيه ولا الوعكه الصحيه دو مسيو غوريو ايتا افيمير الوعكه الصحيه ديال مسيو غوريو دازت يعني كانت بحال قلت واحد الازمه اللي شدته شويه واحد الوعكه اللي شدته شويه مشات اوكي il put يعني قدر retrouver sa force juste après la visite de ces deux filles قدر انه يعاود يسترجع القوه ديالو مورا هذيك الزياره ديال جوج بناتو هادشي كله هو غلط لانها هاد لا كريز او هاد الوعكه ولا هاد الازمه الصحيه ما داش تغير لان سالات بالموت ديالو يعني ما داش تغير هذه الحاجه الاولى وعاد ما استرجعش القوه ديالو الحاجه الثانيه الحاجه الثالثه هو ان هاد السيد هذا ما زاروش اصلا بنادم يعني هذه كلها هي غلطه الوغ سي فو نجي معكم هنايا الفوتخان ان اونسيان فورسا فوتخان واحد اللي محكوم عليه بالاعمال الشاقه كي ايفادي واللي كان هارب من لو باني دو تولون يعني من السجن ديال تولون اللي était surnommé وكان اللقب ديالو هو تخومب لا مور تمايا واش هادشي كاين وي هادشي كاين مفيش اشكال الوغ هنايا 3 choisissez la bonne réponse اختاروا الجواب الصحيح بالنسبه لكل يعني في كاع الاقتراحات اللي عندنا بوشعيب s'est installé au village avec sa femme
بوشعيب استقر في الفيلاج مع مرتو. ونعطيو دابا لي ريبونس. واش حيت إلا بيردو كار إلا بيردو توت سا فورتون دون لو نور، حيت فقد الثروة ديالو كاملة في الشمال. B car il a perdu ses enfants à cause d'une maladie meurtrière. واش حيت فقد الأبناء ديالو يعني بسبب واحد المرض اللي هو قاتل. ولا كار il a enfui ولا il a fui لأنه هرب من لي فيل مورتخيير، من هادوك المدن القاتلة والبائسة الميزيرابل. شنو الجواب الصحيح؟ الجواب الصحيح هو هذا، بلا ما نفكرو بزاف. جوج الحويجات كاع ما كاينين، كاع ما عنده أبناء وما كانش عنده شي ثروة فقدها. اوكي، فهاد الناحية هادي ما كانش عنده إشكال. vers la fin de l'histoire بوشعيب الوغ حتى النهاية ديال القصة، النهاية تنهضرو حتى للنهاية. واش بوشعيب غاست اتاشي، كان بقى مشبت بلي تراديسيون، ريفوز تو سكي مودرن، ورفض أي حاجة اللي هي عصرية. B renonce aux traditions et utilise des objets modernes، أو لا كان تيهرب من لي تراديسيون التقاليد وكان تيستعمل الأدوات ولا أشياء اللي هي عصرية. C utilise de temps en temps des objets modernes avec vigilance، ولا كيستعمل من حين آخر مسائل اللي هي عصرية ولكن بحذر. يعني هذا الخيار الأخير هو اللي صحيح، لأنه استعمل مجموعة من الأمور اللي هي تدخل في اوكي. الوغ قلنا الامور اللي كتدخل نورمالمون في الحياه العصريه، بحال الراديو، قلنا الترانزستور، بحال لو ليكتور كاسيت. الوغ اشاك فوا يستعمل شي حاجه، يعني هو راه ما كانش ماشي بالدقائق، لانه وي ماشي بالدقائق، ولكن في نفس الوقت يستعمل امور اللي هي عصريه. اوكي، من حين لاخر كيف قلنا بحذر. اوكي، وقال مرتو بان في الحياه العصريه لا مودرنيتي راه فيها حويجات اللي هما زوينين كيف ما فيها حويجات اللي هما خايبين. يعني بدا تتقبل بعدا هاد المسألة هادي ديال أن ممكن نستعملو هاد سكي مودرن. اوكي، الوغ لو ميتي دو بير غوريو ايتي، اشنو هو المهنة ديال بير غوريو؟ لا فونت دي فارين، كان تيبيع لي فارين، أو لا مونويزري دو بوا، النجارة ديال العود ديال الخشب، أو لا برودري الطرس. سامبلومون كان تيبيع لي فارين، قلنا فيرميسوليي، وكان دار الطلوا ديالو غير من أنه كيزيد في الأثمنة ديال هاد لي فارين. pour s'intégrer dans la haute société parisienne، باش انه يندمج في هذيك المجتمع العالي ديال الطبقة العالية ديال باريس، راستينياك a décidé de، قرر انه accepter le pacte diabolique de Vautrin، يقبل هذاك الاتفاق الشيطاني بين قوسين اللي كان مع فوترا، اللي اقترح عليه فوترا هذيك لافير، او لا suivre les conseils de la vicomtesse de Beauséant، ولا يمشي مع نصائح اللي كانت تقول له هذيك لا فيكونتيس دو بوسيون اللي هي نورمالمون من العائله ديالو. مزيان، السيده لاباس عليها من العائله ديالو. ما خصناش نساو بلي اوجين دو راستيناك حتى هو راه براسو كان لاباس عليه، راه كان جا من واحد العائله اللي هي غنيه، ولكن الاشكال هو انه مشاو لهم الفلوس ديالهم، مشات لهم الثروه ديالهم. الوغ اشنو هو الجواب الصحيح؟ هو هذا تو سامبلومون. ما في الاول كان فاسيني بهذيك اللي كان عجباتو الفكره اللي اقترح عليه، اللي غادي يضرب بها واحد الفلوس صحيحه اللي اقترح عليه فوتخان، ولكن باغ لا سويت مبقاش عجبو الحال وتراجع، وفضل انه يسمع غير لهذيك السيده اللي كتجيب العائله، يمشي على الهضره اللي كتقول ليه. وزوريون، يعني في هذيك البلاصه اللي ساكن فيها لي زوريون، كانديد a tué deux singes، كانديد قتل واحد جوج قروده. هذه مسألة اللي في راسكم. avec son arme، يعني بالسلاح ديالو. علاش؟ car il avait l'intention de sauver des filles، حيت كان عنده نية باش ينقذ شي بنات. car les deux animaux l'ont attaqué، ولا حيت هادوك جوج القرودة، جوج الحيوانات هاجموه. كان عنده النية يعتق واحد جوج بنات كانوا متبوعين على جوج قرودة. هنايا غوليي chaque élément à ce qui lui convient، وهنايا تكون شفتو بطبيعة الحال هادشي كامل، حيت غادي نعطيو الإجابات ديالنا بطريقة اللي هي مباشرة. شنو هو لو تدافي؟ لو تدافي هو اللي كندويو على واحد التنفيذ ديال واحد الحكم، وهاد الحكم هذا كيقتضي إعدام، غالبا بالحرق. اوكي، إعدام حرقا ديال واحد الشخص ولا مجموعة من الأشخاص. الوغ هنايا هي ليكزيكسيون دي جوجمون، لي جوجمون هما الأحكام. اوكي، ليكزيكسيون والتنفيذ. اوكي، هاد دي جوجمون كوندانون سوبليس دو فو، لو فو هو العافية.
هنايا لا ريبونس كوريكت هي سي. الطريقة باش نحطو جوبا نكتبو غير الحروف ديالو هنا. الوغ سي بوليغلوت. بوليغلوت هنا كندويو على واحد لو بيرسوناج لي عطينا هاد الصفة ديال بوليغلوت، هو لو غيد توريستيك، المرشد السياحي اللي عندنا اللي تخدمو في راديو كوبلوغ. هاد المرشد هذا كان تيتكلم عدة لغات، داكشي علاش كان هنا بولي يعني متعدد، غلوت لغة، اوكي كيهضر بزاف ديال اللغات. هنا غندويو على alors celui qui parle plusieurs langues c'est G tout simplement. اوكي عندنا هنا دوت. لا دوت هو الصداق بالنسبة لينا، ولكن راه ماشي بنفس الطريقة اللي واخدينو باش واخدينو حنا. اوكي المرجعية ديالنا ماشي هي نفس المرجعية اللي عند هاد الناس هادو. الوغ لا دوت هنايا بالنسبة ليهم سي لابور دو بيان، يعني باش كتاخدو أموال كيتعطاو من واحد من طرف واحد العائلة لواحدة أخرى، اوكي كتزادو ليها في الباتريمون ديالها، أولا من طرف واحد السيدة الكنيسة ولا المجتمع ولا كاين بزاف ديال التعريف لهادشي هذا على حساب البلاصة وعلى حساب الثقافة إلى آخره. الوغ هنايا كندويو على بين. الوغ اش كنقصدو بفورسا؟ عاد دابا قلنا عندنا فوتخان سي ان فورسا، يعني محكوم عليه بالأعمال الشاقة. الوغ سي ان كونداني أو ترافو فورسي. بون الوغ سي أ. 5 كاملون. شنو هو كاملون؟ كاملون واحد لو مو اللي ذكر في إلا تشوف ان جو كوبلور. بوجيب كان تيحضر مرتو من هاد لي كاملون. شكون هاد لي كاملون؟ هما العطار بين قوسين، ما عرفت واش نفس الحاجة كتقول ليهم بالدارجة، مي حنا في الشلعة كنقولو عطار سافيدير اللي كيمشي في الزنقة كيبيع. اوكي كنقولو عطار سافيدير هداك اللي كيمشي في الزنقة كيبيع، وكيكونو الأمور اللي كيشري من عند لي فيلاجوا ولا لي زابيتون ديال هداك لو السكان ديال هداك المكان كيقدر يشري من عندهم شي حويجات. تكون تعرف هاد الأمور هادو. بوشعيب كان تيحضر مرتو من هادو لأن هادو كيجيو كيشريو من عند العيالات ديال هداك الفيلاج، كيشريو من عندهم شي حويجات اللي هما نورمالمون غاليين وثمينين وداخلين في الوروث نورمالمون ولا في الإرث أولا في هادوك لي سوبجي غار، هادوك القطع النادرة إلى آخره، ولكن هاد العيالات معرفينش تيبيعوهم بثمن اللي رخيص بزاف، وكيمشيو هما تيبيعوهم في بلايص أخرى. ألوغ قالك هما كيقومو بالنهب ديال الثروات ديال ولا ديال الإرث ولا ديال الموروث ديال هاديك البلاد. ألوغ لي كاملون بالنسبة لنا سي ان مارشون أمبولون، واحد البائع المتجول كي فون دون لا ريو اللي كيبيع في الزنقة. اوكي ألوغ سي اش. كانديد. كانديد راه اسم علم، ولكن في نفس الوقت راه عنده واحد المعنى. المثال اللي عطيتكم هو كريم، ملي كنقولو كريم راه اسم علم، ولكن كنقصدو به شي واحد اللي فيه كرم إلى آخره. نفس الشيء هنايا كانديد واللي واحد اللي كيتميز بهاديك لا كوندور. لا كوندور يعني هاديك السذاجة، هاديك اوكي البراءة اللينية إلى آخره. ألوغ هنا كندويو على إنوسون نايف. مزيان. ألوغ سي أو. نمشيو دابا لبياج. بياج بياج تقدر تكون تتفكركم شي مو البياج، الوغ كو هداك بياج هذا بياج. بياج هنا كنقصدو به النهب، هو اللي كيديرو هاد لي كاملون النهب ديال الثروات. الوغ سي لاكسيون دو امبورتي لي بيان في الموند ان ليو، ملي كتنهب شي حاجة من شي مكان بطريقة بأخرى، واخا يكون فيها العنف ولا ميكونش فيه. الوغ هنا سي اف. لا في كاديت. في كاديت شرحنا على أنها هي دلفين ديال نيسينغان. دلفين ديال نيسينغان هي البنت اللي صغيرة، ولكن في كاديت اللي كنقصدو بها بالضبط هنايا هي ديك البنت اللي يعني نفترض أن عندنا جوج ولا ثلاثة ولا، ألوغ هاديك اللي أصغر من الآخر، أولا هاديك اللي كتكون تابعة في الترتيب تاع الجهية الثانية. أوكي ألوغ تقدر تكون عندها معاني مختلفة، لكن عموما هي البنت اللي صغيرة. ألوغ سي لا في لا بلو جون. أوكي هاديك البنت الصغيرة على الآخر. ألوغ سي دي. ألوغ عندنا هنا واحد 3 كاستيون، des questions directes ولا des consignes غنحاولو نشوفوهم. ألوغ décrivez l'état physique et vestimentaire de l'esclave de Suriname
غادي نحاولوا نعطيو quelques petites informations en ce qui concerne le portrait physique tout d'abord هذاك يعني الجسد كيف هو كداير وعاد لي فيتمون ولا لو فيستيمونتير كيف داير تا هو اوكي tout d'abord لا كندويو على l'esclave de Suriname واحد العبد ولا واحد الاسير اللي تلاقى مع كونديد في سورينام اللي شافوا واحد الحاله يرثى لها الوغ غادي نقول تو سامبلومون كيف داير بدا في الجسد ديالو بلا نوصفوا شي واحد وشفنا الشخص هذا اول حاجه نقولوا الي نوار وكحل العبيد اصلا اللي كانوا في امريكا وفي اوروبا راه كانوا افارقه كانوا سود اوكي العبوديه كان الضحايا ديالها اولا سود اوكي هذه حاجه وغنقولوا حاجه اخرى il lui manque اش كناقصوا هاد السيد هذا اون جامب ou bien la jambe رجل اليسريه gauche et la main droite alors droite c'est bon هذه حاجه غندوزو دابا لو فيستيمونتير يعني حيت ملي كنبغيو نوصفو واحد نقدرو نوصفو حتى شنو لابس اشنو لابس هاد السيد هذا هاد السيد هذا il porte ok alors il porte un caleçon هاد الكالسون هذا هي هادشي اللي لابس هاد السيد هذا كان عاري كان شبه عاري كان لابس غير كالسون بوحدو بلو كان في حالة يرثى لها غنشرح بزاف بواحد الحاجة الوغ قلنا هنايا عندو واحد الرجل مقطعة واحد اليد مقطعة لأن تو سامبلومون كيف هو قال بلسانو لكونديد كتهضر معاه كونديد كان متوتر وكيسولو كيقولو شنو قاليه تيقولو كوم كوا ملي الواحد فيهم تيحاول يهرب كيقطعولو رجلو واحد الرجل اوكي وملي الواحد عاوتاني كيحاول كضرب في صبعو يعني كيقطعولو اليد وهذا قال ليه كيف هو قال ليه انا طحت في هاد جوج الحالات كان الضحيه ديالها جوج الحويجات مزيان اوكي غنقولو دابا كي لا تريتي انسي شكون لي شكون اللي عاملو بهاد الطريقه هادي alors c'est monsieur Vander d'Ondure qui l'a traité ainsi. C'est bon. Alors, tout d'abord, comment est la réaction de Candide lors de la guerre des deux armées les armées كندويو بطبيعة الحال على لي زابار لي بولغار بالنسبة لي بولغار هما البلغاريين يعني واحد الجيش اللي كاين أصلا ممكن يكون كاين على الأرض واقع ولكن ملي كنقول لي زابار واحد الجيش اللي مكاينش يعني غير فولتير هو اللي خلقو الوغ لا رياكسيون ديالو كيف كانت il يعني Candide il avait peur اوكي كان خلوع il ولا نزيدو غير tremblait et se cachait وكان تيتخبى Alors, quelle est la véritable identité de Vautrin? شكون Vautrin ou comment est-elle révélée? شكون هاد Vautrin هذا؟ Alors, c'est un ancien forçat. Sa véritable, ou bien ceci directement, alors ceci est révélé grâce à la demande de Monsieur Gonduro. Je connais Monsieur Gonduro. Gonduro, alors c'est un policier, un policier. هو اللي غيجي يقول لهم هو شاك فيه وغادي يطلب يشوفوا هداك ليبول ديالو يعني الكتف ديالو يشوف واش نيت فيه واحد التاتواج يعني واش اوكي لور دو فيريفيي alors s'il avait bien s'il a un tatouage
sur l'épaule. هنا تكون الأمور واضحة. Alors, ندوزو دابا la production écrite. كيف ديجا قلنا بزاف د المرات ولكن غنانسيستي عليها لأنه وقعتو في هاد الشي هذا. في لا برودكسيون إكريت أولا حاول ما أمكن المسألة قلتها ما جبتيش ما قدرتيش تجيب 10 ديالها كاملة، على الأقل جيب منها جوج، جيب منها واحد، جيب منها 4، جيب منها 5 6. أوكي، وكيفاش غتجيب منها 4 أولا 5 ولا كاين شي أمور خصك تعرف بأنك تتنقط عليهم، حاول أنك ما درتيش هادي دير الأخرى. مزيان، مثلا غير هاد المسألة هادي أنك تحط لانترودكسيون على هاد الشكل هذا يعني صغيورة مورا واحد لو ديفلوبمون مورا واحد لا كونكلوزيون، راه هادي في حد ذاتها راه كتنقط عليها سميتها لا ستركتور ديال هاد ديال لو تكست، لا ستركتور دو تكست، وكتنقط عليها قلنا. مزيان، يالوغ عندك انترودكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون. اشنو هي الانترودكسيون؟ هي مقدمه، سميتها مقدمه يعني كتقدم فيها، وهاد المقدمه هادي راه تقدر تكتبها بحال هكا يعني ما تخليهاش عافاك خاويه. ودابا ما يعني انا نقول لك شنو غدير، ما بقيتش غنخلي لك الاختيار كيف قبل، ولكن نقول لك تقدر دير بحال هكا ولا دير بحال هكا. الوغ دابا ما عندكش اختيار، خدم بهادشي اللي كنعطيك انايا، حيت من قبل كنقول لك خدم مثلا شفتي شي منهجه اخرى بانت لك بسيطه خدم بها، خديتي شي حاجه من عند شي استاذ اخر خدم بها، لكن انا نقول لك دابا ما بقاش الوقت خدم بهادشي اللي كنعطيك ديريكتومون. الو عندك هنايا لو سوجي يعني راك شنو اللي تعطيوك، هذاك السوجي ملي غتقرا تحاول تفهمو غتلقى بانه غيكون يا فكره يا واحد لاتيتود ايدي اولا موقف اولا بين قوسين تصرف سلوك الى اخره. الا كان فكره شنو غتجي تقول، غتكتب نيت دوبوي ان سيغتان طون نفس العبارات كنعاودوهم باش تعقل عليهم، متخدمش بزاف د الحوايج، خدم نفس العبارات ومشي بهم امور. اوكي، كنقولوا دوبوي ان سيغتان طون فيرغول فاصله وكتكتب سيغتان بيرسون كخوا كو، بعض الاشخاص يظنون ان، علاش؟ حيت انت داوي على فكره هما قالوا لك لاح لك شي فكره. كاين بعض الناس كيظنوا باللي اوكي شي ناس كيعتقدوا باللي هما قالوها لك، وانت عاود نفس الشيء بعض الاشخاص كيظنوا باللي حتى الفكره. وملي تسالي هذيك الفكره اللي عاطينك غادي نشوفوا بطبيعه الحال اكزومبل باش تفهمني مزيان، غتكتب كو بوتون دير ا سو بروبو، اشنو نقدروا نقولوا بهذا الخصوص. وهذا السؤال هذا راه خدام لك مع اي موضوع، حيت انت غتناقش الفكره، غتناقش الموقف، وغادي تقول هنا مثلا ماذا يمكن ان نقول بهذا الخصوص، يعني راه في نهايه المطاف غتكون مجاوب عليه، يعني ماشي شي سؤال اللي غير صيادك. نفترضوا ان هذا السوجي هذا جات فيه واحد لاتيتود موقف سلوك ديال بعض الاشخاص، باش تفهمني مزيان هنا غنقول لك مثلا بعض الاشخاص كيظنوا باللي الزلازل اللي كتوقع كتجي كعقاب من عند الله، يعني فكره. ولكن جيت هنايا قلت لك بعض الاشخاص كيأذيو الجيران ديالهم، فهذا راه سلوك، هذه اون اتيتود. اوكي، يعني فرق بيناتهم، يعني هنا ما غاش نقول لها دوبي ان سيغتان طون سيغتان بيرسون بونس كو، لا ما تقولش بونس كو، ما تقولش يعتقدوا باللي، غتقول سيغتان بيرسون وقول لي شنو كيديروا هاد بعض الاشخاص. حيت شنو تيوقع كتقول لي ثاني سيغتان بيرسون بونس كو، بعض الاشخاص يعتقدون ان بعض العائلات كيأذيو الجيران. ما كنعتقدوش هنايا، هذه راه كاينه ظاهره، كاينه مساله، كاينه سلوك كاين، يعني خصنا نصرحوا به كيف ما هو نصرحوا به ديريكت. مزيان، ونجيو نقولوا كو بوتون دير ا سو بروبو، حتى هذا نشوف فيه اكزومبل. الوغ ماذا يمكن أن نقول بهذا الخصوص؟ واحد المساله اللي بغيتكم عافاكم تفادوها، راه التعابير او تسموا لي كونيكتور لوجيك، الروابط المنطقيه راه عندها دور كبير. كاين شي واحد فيكم تيقول مثلا، تيقول لك هما الفلوس كيخلق السعاده، نقول لك راه بعض الاشخاص كيظنوا بلي الفلوس كيخلق السعاده، ولا هما كيقول لك الفلوس كيخلق السعاده. اشنو بان لك في هذا الشيء؟ مزيان، ما تجيش انت لانتروداكسيون تكتب لي الفلوس تيخلق السعاده، لانك صافي صرحتي بها بلا ما باقي تناقشها. ما نقولش مثلا الفلوس كيخلق السعاده وكنجي مثلا في الديفلوبمون كنبين بان العكس، لا. الا بغيت ندير هادشي هذا خصني نبين بان بعض الاشخاص اللي كيفكروا بحال هكا، ونجي نقول خصنا نناقشوا هذه الفكره هذه ونناقشوها. اوكي، باش نفهموا هاد الامور مزيان غادي نشوفوا معايا هنا هاد لي زيكزامبل. كيقولوا هنا il est évident que le voyage présente beaucoup d'avantages pour les jeunes، يعني ان السفر كيقدم مجموعه من المزايا للشباب.
هذه فكرة مزيان مزيان حتى لهنا ما قلت والو. مي سيغتان بارون لا كاين بعض الآباء يزيد اوتوريزي لوغ زونفون كي كيترددوا ايزيتي انهم يخليو والداتهم افواياجي سول او افيك دي زامي، يسافروا بوحدهم او حتى مع اصدقاء. يعني هذا سلوك، هذه اتيتود، تصرف ولا ما عرف كيف نقولها، ديال الآباء تجاه أبناء ديالهم. وكيجي تيقول لك لا كو بونسيفو دو ستات اتيود، جينا كاين شي فكرة وما تناقشوش الفكرة ديال واش هذا عنده ايجابيات ولا ما عندوش، السفر عنده مزايا ولا ما عندوش، لا كنناقشوا هنايا هاد السلوك ديال الآباء اللي ما تيخليوش وليداتهم يمشيو. يعني خصنا نقولوها هاد الناس هادو على خطر، خصهم يخليو وليداتهم، نقولوها علاش اولا العكس. يعني هذه سي اون اتيتود. مثلا شنو خصنا نكتبو هنايا؟ نجيو نكتبو دوبوي ان سيغتان طون ما ننساوش الروابط. الوغ ان سيغتان طون، حاول دائما ملي تكتب ملي تسالي راجع. حيت انا مثلا كنكتب معاكم هنا في هاد لا فيديو هادي، نقدر نكون تنشرح وانا كنكتب، نقدر ما نردش البال واحد الكلمه نكتبها غلطه، انت كتبان لي حتى كنسالي. يالوغ حتى انت نفس الشيء، اي واحد يقدر يغلط، ولكن لا عاودتي راجعتي وتفقتي الامور ديالك غتلقى بانك غلطتي في واحد الحاجه ممكن انك تصحها قبل ما تعطي الورقه ديالك. الوغ دوبوي ان سيغتان طون نحطو لا فيرغول، لا فيرغول تكون لاصقه مع لو مو. اوكي، دوبوي ان سيغتان طون نكتبو سيغتان بيرسون. واش غنكتبو بونس كو يظنون ان، لا ما نكتبهاش غلطه، حيت هادي ماشي كيظنوا، ولكن غنقول ديريكتومون شنو كاين. هاد بعض الاشخاص كيترددوا يخليو وليداتهم يسافروا، نعطيو السلوك. اوكي، وإلا قدرت انايا كاع نكتب هنا عوض بيرسون نكتب بارون، غير الا بغيتي. اوكي، كتب بارون وحيد هنا يعني بعض الاباء باش تحدد لنا بالطبيعه ديال شكون هاد الاشخاص هادو. ما بغيتيش كتب غير سيغتان، كتب نيت بيرسون وكمل الفكره ديالك. اوكي، الوغ غنكتبو مثلا زيت à autoriser à leurs enfants de voyager seuls ou avec des amis. ونكملو باش نجيو نطرحو هاد السؤال هذا. بلوتو ها هو السؤال. الوغ ماشي هاد السؤال هذا، ماشي هاد السؤال هذا نتمنى ما تكتبوش لأن توقع فيه إشكال. هذا راه سؤال كان موجه ليك انت وملي تطرحو هنايا، حيت خطأ توقعو فيه. هاد الخطأ كتوقعو فيه ملي كنصحح الأوراق ديالكم. السؤال هما طرحوه عليك، ولكن انت ملي كطرحوه من كتوجه الخطاب المصحيح ما يمكنش. الوغ ماشي هاد السؤال هذا اللي بغيت نقصد هنايا، الهضره ديالي بغيت نقصد هذا كو بوتون دير ا سو بروبو. اجي نكتب كو بوتون دير ا سو بروبو. اوكي، ودير علامة الاستفهام ديالك. الأمور ديالك ماشية مزيان، ولكن واحد الحاجة هنا خصنا نعالجوها، أن خصو يكون عندنا لا لينيا. واحد شوية د الفرق بين نبداو لو باراغراف ديالنا. مزيان، هذه هي المقدمة ديالنا بسيطة وسهلة، ما تقويش الأمور، راه غير شوية تكتبو يكون مزيان راه أحسن ليك من بزاف. اوكي، غنجيو دابا نفترضو أن عندنا حاجة أخرى. سيغتان ريش بونس كو، بعض الأغنياء كيظنوا بلي كافيك لارجون بلي بالفلوس ils peuvent acheter tout ce qu'ils désirent. alors كيقدروا يشريو كاع tout ce qu'ils désirent، يعني كاع داكشي اللي كيتمناو ولا كيبغيو. وكيقول لك واش انت مع هاد لوبينيون؟ يعني هادي سي اون اوبينيون، هادي سي اون ايدي، سي اون ريفليكسيون، هذا راه فكره. والفكره كنبداو معاها قلنا باش عاوتاني دوبي ان سيغتان طون، ولكن يكون واحد شويه د الفرق. دوبي ان سيغتان un certain temps, virgule, certaines personnes. رد معايا بالك هنايا ملي كنقول certaines personnes اللي بغيت نخليها بحال هكا نخليها بحال هكا، إلا بغيت نحدد بالضبط الطبيعة ديال هاد الأشخاص بنقول مثلا غيش، ندير بحال هكا ونحيد هاد أو ديال الفيمينا باش تولي سيغتان غيش متكونش بعض الغنيات، مي بعض الأغنياء أون جينيرال. أوكي، ونقول أشنو بونس كو. ألوغ بونس كو كيف ديجا تا هما كاتبينها تمايا. بون بونس كافيك لارجون نكملو الفكرة ديالنا، هي كملات لهنا.
وحط لو بوان ديالك، تحط لو بوان ديالك بحال هكا، عاد كتب كو بوتون دير وكمل الفكرة ديالك وحط لو بوان دانتيغاسيون. مزيان، هادشي بالنسبة غير للمقدمة. وواحد الحاجة قلنا توجور يعني مفيهاش نقاش هي لا لينيا. لا لينيا راه ملي كتكتب بيديك راه مكتنساهاش، لكن ملي كتكتب هنا اوكي. اش دابا لو ديفلوبمون غتلقى تقول لي ما عندكش افكار، ما عندكش اوكي. اوكي نقدر نتفق معك، ولكن على الاقل بدا بروابط. هذيك الفكرة البسيطة القليلة اللي عندك كتبها. مثلا بغيتي تبدا انت خليتي هذيك لا لينيا، غتكتب تو دابور il faut rappeler que وعطينا الفكرة ديالك واخا تكون بسيطة. بحال اش مثلا، هنا نقدر نقول عاوتاني نيت بلي لو فواياج كيقدم بزاف ديال المزايا. يعني مثلا انا هنا مع ان الوالدين يخليو وليداتهم يسافروا بوحدهم. يعني اشنو غندير هنايا؟ خصني نعطي شي حاجه اللي كتحبب السفر، يعني لاي واحد سمع الهضره ديالي. اوكي غنبين بزاف ديال المزايا بينهم ونعطي دي زيكزومبل، نبدا نعطي دي زيكزومبل. يعني ما انا هنا قلت تو دابور خص تكون هنا واحد الفاصله نورمالمون. اوكي تو دابور il faut rappeler que خصنا نذكروا باللي وعطينا الفكره ديالك واخا تكون غير شويه، ساليها حبس رجع للسطر بدا فقره ديالك واحده اخرى. والنوتر يعني بالاضافه الى ان وفاصله وكمل الفكره ديالك. اوكي عاوتاني فكره واحده اخرى il faut insister sur le fait que خصنا انسيستيو على ان تقدر تزيد شي حاجه كتب سون اوبليي كو شي حاجه ما خصناش نساوها. وغندوزو لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون فاش كتبدا بهذيك الفراغ وكتكتب دائما فينالمون جو بونس كو كنظن بلي وكتب شنو بان لك حيت شنو تيوقع. انت في الديفلوبمون كامل راك ضد ولا مع واحد الفكره، يا هادي ولا هادي، وغادي نلمسها من اول جمله ديالك وعرفت هادشي. ولكن ما فيها باش تجي حتى لا كونكلوزيون تعطي دابا لو بوين دو في ديالك مفروش كيف تيقولوا. اوكي اجي تقول لنا باغ اكزومبل جو بونس كو مثلا هنا كندوي على الفلوس واش نقدر نشري بها اي حاجه، قول لي شنو بان لك انت، ولا ديريكتومون بلي الفلوس راه ما كيشريش كلشي، وبان كاين شي حويجات اللي لا قيمه ماشي لا قيمه لها وانما لا يمكن شراؤها بالمال. ما نقدروش ماركي انستيمابل يعني ما عندهاش شي ثمن. اوكي او لا امور اللي قدامها تيبان الفلوس غير مجدي، يعني ما عنده تجربه، ما عنده ثمن تاعها. اوكي alors je pense que par exemple l'argent ne peut pas alors ne peut pas tout acheter et que et وأن أظن أن وعاوتاني وأن et que qu'il y a وبأن كاينين qu'il y a des choses يعني أمور devant lesquelles اللي قدامهم lesquelles وهذه نورمالمون خصها تكون خصنا نرجع للبداية ديال السطر. نبدأ من بداية السطر devant lesquelles الفلوس l'argent reste inutile. inutile اللي كيبان غير مشجع ولا فان ولا شي حاجه بحال هكا. تقدر تزيد شي حاجه مزيان ما قدرتيش حبسها هنا جا البركه. الوغ لارجون غير سينيتي اللي كيبقى بدون جدوى. الوغ هادشي اللي عندنا في هاد الحصه هادي. اخر حاجه عندكم واحد لو طرافاي ا فيغ بالنسبه للمترشحين اللي معنا في لو جروب. هاد لو طرافاي هذا غادي تكونسيرتو ليا اوكي باش نشوفو نصحو معاكم. ضروري هذا نشوفو ماشي بحال لي زيكزارسيس الاخرين كتشوف وكتصحيح راسك، لكن هنا خاصني نشوف ليك. اوكي ما غاديش نشرح حتى حاجه، لكن حاول تستعمل جميع الوسائل. ما تقولش لي هذه ما فهمتهاش هذه ما عرفتهاش حاليا. عندك عاوتاني فرصه باش انك تستعمل جميع الوسائل باش يعني تخدم وتجاوب. اوكي الوغ هذاك لو ميساج ديال ما فهمتش هذا ما جاوبش عليه لاني ما فهمتوش ما مقبولش نورمالمون في هذه الحاله هذه. نتمنى تجاوزوا هذا المشكل هذا وما كيفاش بنقول وتدركوا هذاك الشيء اللي فاتكم.
يكون خير إن شاء الله، كنتمنى لكم التوفيق.